بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم بكل اسم هو له في هذه الساعة المباركة وفي هذا المكان الطيب المبارك وبعد هذه الفريضة العظيمة، إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. أسأل الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان، ونسأله أن يبارك لنا ولكم في جميع ما نتعلمه ونعلمه، وأن يجعل خالصا لوجهه الكريم موجبا لرضوانه العظيم. حديثي معكم في هذه الدقائق حول سورة الأعلى، سبح اسم ربك الأعلى. اعتنى الرسول بهذه السورة عناية فائقة كثيرة، وكان يقرأها في يوم الجمعة وفي الأعياد، في الاستسقاء، في صلاة الوتر، وعندكم في رمضان وقد قاربنا منها، أسأل الله يبلغنا وإياكم إياه على خير وعافية. نقرأ في كل ليلة بعد صلاة التراويح سبح اسم ربك الأعلى، ونسمعها كثير. ومحور السورة العظيم اللي تدور عليه على أمرين: الهداية العامة والهداية الخاصة. والهداية هي أعظم كرامة يكرم الله بها الإنسان، والهداية كرامة من الله تشتري بها سعادة الدنيا وسعادة الآخرة. إذا منحك الله الهداية لتطلبها كل صلاة فقد أكرمك الله بأعظم كرامة في هذه الحياة. بغير الهداية ما تستقيم الحياة. لعلمكم لو تحوز على الدنيا بحذافيرها، ما معك صلاة ولا صيام ولا دين، ما معك شيء. ولذلك سبحان الله والكرام، قبل ما ندخل في السورة، لما قال النبي صلى الله عليه وسلم شيبتني هود وأخواتها، سورة هود لما بحث المفسرين والعلماء عليهم رحمة الله إيش الآية التي شيبت الرسول، قالوا إنها فاستقم كما أمرت. طبعا لما تجي الاستقامة، ولهذا يجبنا قلنا السورة دي تتكلم عن الهداية والاستقامة. لما تجي سورة هود قبل ما ندخل في سورة سبح الأعلى سبح اسم ربك، فيها قصص الأنبياء. أول قصة نوح وأطال الحديث فيها، ثم مع طول هذه القصة جاءت بعدها قصة هود، وجاء اسم السورة باسم هذا النبي العظيم. ثم جاءت بعدها قصة إبراهيم وشعيب ولوط، ذكر الله وعرج على قصة موسى تعريج بسيط. ثم جاء محور السورة اللي هو يدور عليها فاستقم. قالوا فاستقم كما أمرت، قالوا هذه الآية موجهة للأنبياء الخمسة ذولا والستة اللي موجودين في السورة دي، موجهة لهم. محور الدعوة فيها على 3 محاور: أولاً الاستقامة على الدين كما أمرها الله، والاستقامة على الدعوة لأنها ستصاحبها أذى كثير وسيصاحبها ابتلاءات كثيرة. ولهذا في نهاية قصة نوح فاصبر إن وعد الله حق فاصبر إن العاقبة للمتقين. الله يقول فاصبر إن العاقبة للمتقين. أول محور الاستقامة على الدين وعلى الدعوة، هذا موجه للأنبياء كلهم. والثانية لا تطغوا، عدم التهور في الدعوة. لا بد إن الإنسان ما يستعجل، ولا بد يتأنى ويصبر، لأن هذا الدين سيستقيم وسينتصر في جميع الأجيال كلها وسيبقى. ولهذا قال لا تطغوا، لا تتهور ولا تستعجل، لا بد تتأنى. ولهذا شوف كيف قال في قصة نوح فاصبر إن العاقبة للمتقين. في أول السورة قسم الإنسان إلى 3 أقسام. قال إن إذا أعطاه الله وسع عليه أصبح فرح فخور.
وإذا ضيق عليه أصبح يئوس كفور يئوس. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات، لا بد تصبر. والثالثة قال ولا تركنوا، الركون يعني لا تتنازل للكفار ولا تتنازل في أي تنازل، لأن الكفار دائما يساومون الأنبياء على دعوتهم. فهذه المحاور الثلاثة في آخر سورة هود هي موجهة للأنبياء، ومحورها الأساسي فاستقم كما أمرت، تستقيم على الدعوة، تصبر، وفوق هذا كله تستقيم على أمر الله وكما أمرك الله. نعود للسورة هذه، السورة المباركة للهداية. نحن قلنا الله سبحانه وتعالى يقول فاستقم كما أمرت، هذه شيبة النبي صلى الله عليه وسلم. السورة افتتحت، الآن عرفنا محورها الهداية، محور السورة هداية عامة وخاصة. أما فاتحة السورة سبح، عظم، نزه ربك، وبين من عظمته سبحانه وتعالى إنه الأعلى. سبح اسم ربك الأعلى. لما نزلت الآية هذه سبح اسم ربك الأعلى قال اجعلها في السجود، فسبح باسم ربك العظيم قال اجعلها في الركوع. أهم شيء في التسبيح أنك تقوله بخشوع وخضوع. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، ما في خشوع ولا خضوع. لو تقولها 1000 مرة ما تستفيد، لا بد تقولها بخشوع وبخضوع. لو تقولها مرة واحدة بس، مرة واحدة بس في ركوعك أو سجودك، سبح سبحان ربي الأعلى بس مرة واحدة، قلب حاضر، أحسن ما تقولها 1000 مرة. ولو تقولها في ركوعك بس بحضور قلب وبخشوع وبخضوع، سبحان ربي العظيم، مرة واحدة بس، مرة واحدة، تراها أحسن ما تقولها 1000 مرة. سبحان ربي. تشوف ذولا اللي معهم مسابح يا جماعة، السبحة هذا اللي في يده سوى العداد هذه ولا السبحة الطويلة دي، سبحان سبحان سبحان، يسبح مليون مرة ولكن ما في فايدة. ليش؟ ما بحضور قلب، ما في حضور قلب. ولهذا شوف يا جماعة ذكر عظمته أول ما قال فسبح اسم ربك إيش؟ الأعلى، علو الذات وعلو القهر علو القدر. لو عرفنا أن الله سبحانه، ولهذا شوف لما قال الكفار، يعني ما هم الكفار، الصحابة رضي الله عنهم، قالوا يا رسول الله قريب فنناجيه ولا بعيد فنناديه؟ فالله اللي رد الإجابة عليهم، إذا سألك عبادي عني فإني إيش؟ قريب. قال مع علوه، مع علوه، يقول هو مع علوه في علو في دنو وقرب في علو، ما هو مكان إنه قريب زي ما يقولون إنه في حال في كل مكان، هذا لما يعرفون من هو الله. علو الذات وعلو القهر وعلو القدر. لو أن الكلام هذا يدخل في قلوبنا صلحت أحوالنا. هذه أول خط في السورة دي، تسبح وخشوع خضوع. وليش تسبح؟ لأنه الأعلى. والثانية الذي خلق المخلوقات كلها، خالق كل شيء، فاعبدوه عظموه واعبدوه سبحانه وتعالى. يقول من عرف الله أحبه، ومن أحبه طاعه، ومن طاعه دخل الجنة. من عرف الله يحبه، هو الذي خلق وهو اللي يستحق العبادة. إذن هو العلي، هو الأعلى. والثانية هو اللي خلق. ليش نعظمه؟ ليش نسبحه؟ ليش ننزهه؟ ليش نعظمه؟ لأنه العلي ولأنه اللي خلق. والثالثة قال في عظمته سوى، الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. فيه آية في سورة السجدة نسمعها كل جمعة إذا نقرأ السجدة هذه، الذي أحسن كل شيء إيش؟ خلقه. أي شيء خلقه أحسن خلقه، سواه. الذي أحسن كل شيء خلقه،
يعني سواه. ولهذا خلق الإنسان من نطفة ومن أمشاج لين خرج بشرا سويا يسمع ويتكلم. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. من نطفة شيء مهين وحقير، وخرج إنسان يقول من خلق الله ومن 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 ما عرف عظمة الله. ثم جاءت الدليل الثالث في العظمة اللي هو التقدير، وهذا كلمة الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. كلمة تقدير هذه تقراها في التفاسير تضيع. سبحان الله، كل مفسر يجيبها بزاوية كذا. وجاء ابن تيمية عليه رحمة الله قال الذي قدر ما سيكون للمخلوقات. تقدير هنا ايش التقدير؟ قدر ايش؟ قدر ما سيكون للمخلوقات، أجناسها، أصنافها، طولها، عرضها، مقاديرها، أرزاقها، فين تموت، فين تعيش، فين. شوفوا في 3 آيات في القرآن في أول فاتحة سورة الفرقان: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء وقدر ايش؟ تقديرا. قدر صفاتها، مخلوقات، كل مخلوق قدر صفته وخصائصه وطوله وعرضه وفين يعيش وفين يموت وفين رزقه ولونه وشكله، هو قصير هو طويل، وشوف كيف. والمخلوقات نفس المخلوق بس الطير أشكال وألوان، يقدر صفاتها وخصائصها. إذا معنى التقدير هنا ابن عطية عليه رحمة الله المفسر قالوا والصحيح، بعد ما ذكر أقوال المفسرين بتضيع فيها، قالوا والصحيح أن التقدير عام والهداية عامة. تقدير عام. ولهذا شوفوا لما النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل قال اعملوا فكل ميسر لما ايش خلق له. حتى رزقك تروح له بالقدر، الطريق اللي تمشي في قدر، حتى البهيمة تروح في رزقها بقدر، ويساق لها كل شيء بقدر. إذن قدر ما يكون، هذا التقدير. إذن المسألة ما هو بس الذي خلق فسوى وقدر، وهذا ما تدري معنى التقدير. التقدير هنا عام وهداه، يعني خلق أو قدر ما سيكون لهذا المخلوق وهداه لما خلق له، هداه هداية عامة. إذن الهداية 4: أولاً هداية عامة لجميع المخلوقات بعد تقديرها، والثانية هداية خاصة، هداية إرشاد، هذه للمؤمن والكافر. بين لنا كافر مؤمن طائع عاصي، بين لك طريق الخير، بين لك طريق الشر، هذه هداية إرشاد، وهذه ما تكفي. والهداية الثالثة هداية التوفيق. ولو ينفع أحد لنفع رسول الله عمه عليه الصلاة والسلام. يا عم قل لا إله إلا الله. ما هي بالأسلوب، ترى تحسبنا بالأسلوب، لا، لو تقرأ عليه القرآن من فاتحته إلى خاتمته يا عم قل لا إله إلا الله، كلمة حاج لك بها عند الله. قال هو على ملة عبد المطلب فضع. يقول الله إنك لا تهدي من أحببت. الهداية نور يقذفها الله في قلب من يشاء، وهي منحة من الله، توفيق. ما تشوف فينا ناس يا جماعة يصلون طول الليل كله، وفي ناس رقود، ناس راقد طول الليل، وفي واحد قايم طول الليل، وهذا عارف وهذا ما عارف، كلهم عارفين الفضيلة، وهذا يقوم وهذا ما يقوم. ليش؟ توفيق. فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. في ناس يا جماعة يحبون الخير، والله إني أعرف ناس من الصالحين لو تحدثه من الصباح للمغرب ما يمل،
يحب هذا الحداث وسماع الخير والتسبيح ويبغى في كل مجلس. وفي ناس والله من مجرد ما تقول بسم الله ويحس انك بيديه ينط ولا ورا شغله، ترى ما عنده شيء، كذا هي توافيق. يشرح الله صدرك للخير ولا يجعل قلبك ايش؟ واذا ذكر الله وحده ايش معزت، واذا ذكر الذين من دونه اذا شفت كيف هذا لا ينشرحون لهذا وهذا لا. تراها مساله توفيق. والهدايه الرابعه هذه في الاخره، يهدي الله أهل الجنة للجنة، يعرفون بيوتهم وقصورهم ومنازلهم في الجنة أشد من معرفة بيوتهم في الدنيا. يعني تنزل في المطار في أبها وتأخذ لك سيارة وتروح بيتك، حد يدلك؟ ما حد يدلك، أنت تدل عليه بيتك. لا، وفي الجنة يقول لك تعرف مكانك في الجنة أشد من معرفة بيتك في الدنيا. يهديهم يدخلهم الجنة عرفها لهم في سورة محمد. وأهل الجنة النار فاهدوهم إلى صراط الجحيم، يساقون للنار كذا ومهديين للنار والعياذ بالله. فهذا لا فيه هداية وهذا لا فيه هداية، لكن هذا المهديين لطريق النار حتى في الدنيا يسعون فيما يهلكهم، وهذا لا يسعون فيما ينجيهم، وهذا لا يهدون في الآخرة، وهذا لا يهدون للنار، وهذا لا يهدون للجنة. باقي الرابعة في تعظيم الله. الذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى، هذا الرزق متاعا لكم ولأنعامكم. هذا النبات من اللي أحيا الأرض بعد موتها فيها فائدتين: أولا الرزق، والثانية إن الله لما قال اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث. يقول الدنيا هذه هي سريعة الزوال، زي الأرض اللي نزل عليها مطر، اخضرت أنبتت من كل زوج بهيج 2 3 بالكثير وترجع كأن لم تغن بالأمس. ولذلك الدنيا كذا بالشكل هذا. أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. الغثاء اللي هو يابس وأحوى أسود، يعني تعرف أن الداعد إذا زادت المدة يسود، يصفر ثم يسود، هذا أحوى، يعني هشيم كأن لم تغن بالأمس. إذن فيها نكتة إلى سرعة زوال الدنيا، وفيها بيان الرزق لنا جميعا. إذن هذا هو الله، سبح اسم ربك الأعلى. انتقل في المحور الثاني الهداية الخاصة. الهداية الخاصة نزول القرآن، والله تكفل لرسوله إنه سيقرئه وسيحفظ هذا القرآن وما ينساه إلا ما قدر الله أن ينساه. لما صلى الرسول حتى هو يصلي نسي، قالوا نقصت الصلاة يا رسول الله ولا نسيت؟ قال لا نسيت ولا نسخت. فقالوا لا يا رسول الله أنت صليت 2 ركعتين في العصر. وهو ينسى عليه الصلاة والسلام. وبالنسبة للقرآن الله تكفل له بحفظه، وتكفل له بتيسير حمل الرسالة، بأنه سيسر له حتى حملها وتبليغها، وأنها ستكون هذه الرسالة سهلة سمحة يسيرة. صل قائم ما تستطيع، صل جالس ما تستطيع، على جنبك ما تستطيع إيماء، أنت مسافر تفطر، أنت مريض ما تستطيع. هذا الدين، ما جعل عليكم في الدين من حرج، سمحة سهلة يسر. وتكفل له بحفظ القرآن حمله وتبليغه. وشوفوا يا جماعة 23 سنة والقرآن هذا ينزل، ثم بلغ هذا الدين ما بلغ الليل والنهار. 10 سنوات بس هاجر للمدينة، وفي خلال 10 سنوات يتحول العالم هذا كله، وبلغ الليل. والله يا جماعة وناس وصلوا إلى سيبيريا وسمعوا الأذان هناك، الله أكبر أشهد أن محمد رسول الله. شفتوا كيف بلغ هذا الدين ما بلغ الليل والنهار. سبحان الخالق، سبحانه، هذا بلغ الدين. سنيسرك، يقول الله نعوذ بالله من الشيطان
نعوذ بالله من الشيطان. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله وإنه يعلم الجهر وما يخفى، إلى أن قال سبحانه فذكر إن نفعت الذكرى. هنا فيها حذف، آية فيها حذف، معناها باختصار ذكر بهذا القرآن نفعت الذكرى ولا لم تنفع. من الآخر يقول أنت بلغ هذا القرآن سواء إنه ينفع، بس ما يصلح يقول الله لنا وإن لم تنفع، هو محذوف وفسره ما بعده. ولهذا قال فذكر إن نفعت الذكرى وإن لم تنفع. أنت مبلغ والهداية بيد الله، سواء انتفعوا أو لم ينتفعوا هذا أمره يرجع إلى الله. أما أنت مبلغ فذكر، الآن تكفل بحفظه وقال له ذكر بهذا القرآن إن نفعت الذكرى وإن لم تنفع. ثم قسمنا إلى قسمين: منتفعين وغير منتفعين. المنتفعين اللي يخشون الله، اللي في قلبه خشية. والله يا جماعة شوف الذكرى هذه مهمة جدا تذكير. يقول أحد المشايخ يقول في رمضان وفي آخر رمضان قدر الله لي أني وقفت وتحدثت عن زكاة الفطر، ولما انتهيت من زكاة الفطر الأحكام معروفة، بعد ما انتهيت منها جاني واحد وقال له سمحت أنا أبغاك أكلمك يعني على انفراد. قال خير إن شاء الله. قال لما جاني قال والله إني أول مرة أسمع أن في زكاة فطر، ولي سنوات باقي سنة واحدة، سنوات كثيرة والله ما زكيت، وأول مرة أسمع واحد يقول إن في زكاة فطر. أنت صادق ابن الحلال؟ قال لي والله هذا اللي حاصل. يقول لما بحثنا وجدنا إن الرجل هذا إن أبوه مات وإنه ما صلى إلا في آخر عمره، وقد تعدى 80 سنة وما صلى إلا في آخر العمرة، وأولاده هذولا ما كان يدخلهم المسجد، ما كان فيه لا صلاة. شفتوا يا جماعة كيف الإنسان لما يروح المسجد وقد يستمع إلى موعظة، يستمع إلى آية، يقرأ الإمام حديث، ترى ممكن يجي يوم من الأيام يجي واحد والله ما سمع بالكلام اللي قد سمعت به، اللي هو من المسلمات عندك، واللي تقول ممكن ما حد. شوفوا هذا طلع له رجل قال أنا أول مرة أسمع إن فيه زكاة فطر. شفتوا كيف الصلاة في المسجد والحديث. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى، سيخاف الله اللي يخاف الله ويتقيه ويقذف الله في قلبه النور، لأن الخشية ذي تروها نور يا جماعة، تروها من ثمرات الإيمان الخشية. شوف كيف وصف الله صفات عباده المؤمنين: والذين هم بربهم لا يشركون والذين قلوبهم وجلة يخافون الله ويتقونه. ولذلك لما خافوا الله في الدنيا هنا، لما وصلوا الجنة نفعتهم الخشية هنا. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين خائفين، للي ما بيخاف هنا بيضيع هناك. ولهذا أول ثمرة من ثمرات الإيمان الخشية. سيذكر من يخشى، واللي ما في قلبه خشية وسيجنبها الأشقى، يعني ما ينتفع بهذا القرآن ولا ينتفع بهذا الخير الأشقياء المعرضين اللي ما يبغون يسمعون. ولعلمكم أعدادهم كثيرة، حتى فيه من المسلمين من هو معرض قاعد حتى يبغى يسمع خير. وسبحان الله أيها الأحبة الكرام، الله سبحانه وتعالى بيّن أن هذا الأشقياء سيجنبها الأشقى الذي يصل النار الكبرى. وصف النار الآخرة بأنها النار الكبرى. هذه النار اللي عندنا هي النار الصغرى اللي قال للصحابة والله يا رسول الله إن نار الدنيا لكافية، تكفي نار الدنيا لكافية. لما سمعوا عذاب النار ونكال النار وعذاب أهلها وما فيها من السعير. ولهذا يا أخوان شوفوا في يوم القيامة وإذا الجحيم سعرت، يقول لك أنه يزاد في إيقادها تمهيدا لتعذيب أهلها.
وبعدين اللي يدخل في النار أهل الجنة لا يموتون وأهل النار ما يموتون، لكن أهل الجنة في نعيم كامل، في نعيم لا في أرواحهم ولا في حياتهم ولا في لذة الجنة وما فيها من المسرات والخيرات، وهؤلاء بين الحياة والموت، لا يموت فيرتاح ولا يحيا فيرتاح، هو بين الحياة والموت. ويأتيه الموت من كل مكان، إذا جلده 3 أيام وكلما نضجت جلودهم بدلناهم، هذا هو عذابه. سيجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. ختمت السورة بموعظة الصحف الأولى، اللي يقول الله إن هذا، لما قال في آخر السورة إن هذا لفي الصحف الأولى. لما تجي في المفسرين عليهم رحمة الله الضمير هنا كثير منهم ما بينوا الضمير هنا. أحيانا قد يكون بعض المفسرين عنده علم فيجي يمر عليها كذا بدون ما يفسرها زيادة ويعرج عليها كذا، فتجي تقراها ما تفهمها. إن هذا لما يجي في الضمير هذا، إن هذه المواعظ. وش المواعظ هذه؟ قد أفلح من تزكى. فيه تزكيتين، فيه تزكية بالقول وفيه تزكية بالفعل. المطلوب منا تزكية العمل. قد أفلح من زكى نفسه بالإيمان والعمل الصالح من الآخر. وأما تزكية القول والله أهم شيء الإيمان، أهم شيء كذا، قال الله فلا تزكوا أنفسكم بالمدح وبالكلام. يجيك يقول احنا أحسن من غيرنا، احنا ما أدري كيف من هذا الكلام. لا تزكي نفسك بالكلام، لكن زك نفسك بإيش؟ قد أفلح من تزكى، أي فاز وربح من زكى نفسه بالإيمان والعمل الصالح. وقد خاب في نفس الوقت من دساها بالكفر وبالشرك وبالمعاصي. ويقال قد أفلح من زكاه وقد خاب من إيش؟ التزكية بالتوحيد والإيمان والعمل الصالح، وتدنيس النفس وتدسيسها بالشرك والكفر والمعاصي. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. الذكر، والله إني كنت اليوم أقرأ حديث عجيب يمكن الكثير منا ما قد سمعه، لأن يعني الحديث هذا يقول لك إن الرسول صلى الله عليه وسلم مر على غصن شجرة يابسة، غصن شجرة، قال إن الإنسان إذا قال سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر تحاتت عنه ذنوبه كما يتحات ورق الشجرة اليابسة ذي. لما تضربه بالعصا كذا إيش يحصل؟ يتساقط الورق. وأنت بمجرد ما تقول سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر، هذا عمل عظيم. الذكر هذا تسبيح هذا مهم. ولعلمكم اللي يقول عنده غيبة وعنده معاصي كثيرة من هذه يقول عليه بكثرة الذكر. قالوا ليش؟ قالوا لأن الذكر أجر عظيم. ما يقول بمجرد ما تقول الحمد لله تملأ ما بين السماء والأرض. سبحان الله والله أكبر، هذه الحمد لله تملأ الميزان. سبحان الله والله أكبر تملأ ما بين السماء والأرض أجر ثواب. بس كلمات اصطفاها الله سبحانه وتعالى. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. طبعا الصلاة من أولها لآخرها لعلمكم ذكر، من يوم تقول الله أكبر إلى أن تقرأ القرآن إلى أن تركع كلها ذكر. أفضل المصلين أكثرهم ذكر، أفضل الصائمين أكثرهم ذكر، أفضل الحجاج أكثرهم ذكر. قال إذا ذهب الذكر بالخير الدنيا بكل شيء، قال أجل إذن هو الذكر هذا. وطبعا يا أخوان الآن لما نصلي ما نذكر الله إلا قليل، من يوم تكبر الله أكبر غابت قلوبنا وحضرت أبداننا. وهذه أكبر مشكلة تواجهنا في الصلاة، غياب القلب، قلوب ما فيها خشوع، لأن ذهب ثمرة الإيمان من القلب، ما عاد في ثمرة يا جماعة. سبحان الله يا جماعة، الخشية والتسبيح والذكر بحضور القلب هذه قليلة، وأسأل الله يفتح على قلوبنا. ثم آخر شيء أيها الكرام بين سبب شقاء من ضاع وهلك بسبب حب الدنيا. قال إيش؟
قال قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا. إيش اللي جعله يعرض عن طاعة الله؟ حبه للدنيا. وإيش اللي خلاه أيها الكرام، اللي خلى الإنسان يصلي؟ حبه للآخرة. وقال أكثروا من ذكر، هذه من اللذات. إذا أكثرنا من ذكر الموت حبينا الآخرة جانا العمل الصالح. وإذا أحببنا الدنيا أعرضنا عن القرآن وعن الصلاة وعن الخير وانشغلنا بالدنيا. هذه المواعظ، إن الناس، إن الفائزين اللي يذكرون الله ويزكون أنفسهم بالإيمان والعمل الصالح، وإن الهالكين اللي آثروا الحياة الدنيا وقدم الحياة الدنيا وأشغل ماله وولده. لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله. هذا الكلام اللي سمعتموه وهذه المواعظ إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. نعود لما بدأنا. أعظم نعمة في الحياة وكرامة الهداية. والسورة ذي بيّنت لنا الهداية العامة للمخلوقات والهداية الخاصة بالإنسان. وأعظم سبب هداية القرآن، من مسك به لا يضل ولا يشقى. اللهم نور قلوبنا بالإيمان، اللهم نور قلوبنا بالإيمان واشرح صدورنا بالإسلام. اللهم يا حي يا قيوم نسألك رحمة من عندك، رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا وتشرح بها صدورنا وتيسر بها أمورنا وتغفر بها ذنوبنا وتستر بها عيوبنا وتصلح بها سرائرنا وتوجب لنا بها حسن الختام، توجب لنا بها الجنان وتحجبنا بها عن النيران، وترفع عنا بهذه الرحمة وعن المسلمين في كل مكان كل عذاب وكل بلاء وكل وباء وكل داء. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.